Salam alaikum l'équipe. اليوم Milan AC deuxième contre Sampdoria اللي مكلاسين dixième championnat. الماتش كمل 1 بارتو. ليكيب تاع بن ناصر نجمو نقولوا بلي خلاو 2 بوان راحوا لهم هكذاك على التيتر، ونجمو نقولوا بلي التيتر في روحو راح لهم. دوطون بلوس كو الانتر دو ميلان مكلاسين بروميي، ومور هذا الماتش 5 بوان، والانتر عندهم يسمى 2 ماتش روطار من بعد يلعبوا. كيما قلت لكم تما التيتر راح لهم. دوكو نبداو نهضروا على الماتش ديريكت. الماتش بدا ترونكيل ميلان، تنجم تقول بروميير ميطون سوندوريا هي اللي سيطرت، لعبت خير. بروميير ميطون كاع لعبت خير، لي زوكازيون خيرين ليها. ميلان ما داروا اوكين اكسيون تاع بيوت ولا تير كادري ولا لا زلاطان لا والو. واش هي حاجه مليحه لينا باسكو بن ناصر يلعب سونتينيل، تسمى لعب فيو سوندوريا سيطرت، تسمى هو بان. بون ما نقولوش بن ناصر تاع لي غرون جور ولا، مي شد بلاصتو، البوزيسيونمون كان مليح، كان نجمو نقولوا كان يدافع اكثر من اللي كيعاون صحابو باه ياتاكيو، بصح ما صحابو ما كانوا والو. فوالا ابري الماتش كمل بروميير ميطون كملت 0-0. لا بوسيسيون كانت كيف بلوس الميلان اسي، مي سوندوريا لعبوا خير، لي جوار تاع رانيري لعبوا خير، واحد يقول الصح. 0-0 دوزيام ميطون جات. ميلان نشوفوا بلي شفنا ميلان بلي لي كونسين هو الاتاك، فوالا باسكو كان لازم يلعبوا الاتاك على الشامبيونا. دوطون بلوس كو تخسروا في الاوروبا ليغ مع مانشستر اليميني، كواكو هما ماشي حاجه خساره كبيره باسكو راهم يلعبوا باه يكلاسيو بارمي لي 4 بروميي، وعلاش لا لو تيتر باه يلعبوا لا ليغ دي شامبيون. فوالا الوغ دوزيام ميطون دخلوا بعزيمه حاوسين يربحوا. بن ناصر شفناه في ديبي تاع دوزيام ميطون، بن ناصر اللي ديستريبي كان يطلع، كان تما شفناه الوقت اللي لعبوا دار حاجه jusqu'à ce que l'effet de jeu inattendu défenseur français هذاك مد كادو لا سوندوريا اللي ماركاو بيت. فوالا وزيد عليها بن ناصر دا كارطون جون قبل البيت. مالا لي كارت تعاودوا زون ايتي ريديستريبيي. لونترينور كان لازم يلعب لاطاك لو تو بور لو تو، خرج بن ناصر على 60 مينوت. انا ما شفتش عاقبو ولا زعما ما لعبش مليح ولا بالك عيا ولا، مي سيتي تاكتيك. على بالكم الطاليان كلش تاكتيك، تربح 1-0 سي اون غروند فيكتوار. سيتي تاكتيك، كان لازم يخرج واحد شغل ميليو ديفونسور ولا لا ديفونس باه يغاليزيو ويربحوا باه يلعبوا لاطاك. وكيما كان الحال ميلان دوزيام ميطون وزادوا لهم كارطون روج لا سومدوريا. ميلان كيما كان الحال دوميناو الماتش، دوميناو سما لا بوسيسيون دو بالون كانت عندهم 70% اللي شفت في لي ستاتيستيك كونتر 30. دوميناو هكذاك حتى لا 80 مينوت اللي بداو يبانوا باللي زعما راهم يسيطروا كلشي. مي من بعد ديزون ايغاليزي 1 بارتو، مع رماو كلش لو تو بور لو تو. سوندوريا بون كانت ساعه دير اون بتيت كونتر اتاك، مي بون ابري فوالا الماتش كمل 1 بارتو. ميلان كان طايق ضربوا البارا في لي زاري جو، مي بون الماتش كمل 1 بارتو. ميلان ضيعت 2 بوان بور ريان بو دير. واش كان تاني؟ بون الميلان في دوزيام ميطون كان عندهم بلوس دو تير سكي نورمال، ولا سوندوريا ب10 ديفونس سكي نورمال، ما داروش حاجه كبيره. فوالا خوتي هذا هو الماتش. ان شاء الله باسكو يليق الميلان تعاود ترجع، باسكو ماشي غير ميلان اللي راهي تلعب على لا ليغ لي 4 بروميير بلاص باه تلعب لا ليغ دي شامبيون، راهم بليزيور ايكيب يلعبوا منهم، ميم نابولي راهم كلاسين 5. بون سي با ترو طار بور ميلان، مي لازم. اون ميم طون دروكا وكاين يلعب لو ماتش تاع ماتس
مات داو ربعه. نقولوا اوكي جا ما كاش يلعب كارطون روج يا اخي، ما كاش يلعب داو ربعه. مين يلعب يدير واحد حاجه مليحه قبل ما يلعبش، وبولحياه خرج في الدوزيام ميطاف ثاني غالير دو جو. واش نقول لكم، بالك الفلي ندير لكم فيديو الى لعب محرز وسيتي، وتهلاو في رواحكم. سلام.